ما شاء الله تبارك الله، أمطار خير وبركة إن شاء الله. اللهم اجعلها أمطار خير وبركة، اللهم سيب النافعة. اليوم الخميس، مدينة منورة، 18 صفر 1446. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. أمطار شديدة، أمطار شديدة هنا في حي باقدو. ما شاء الله ما شاء الله، هي المبعوث. أمطار شديدة.